الجنوب، في الحدود اللي محدش بيبص ناحيتها، هناك في نار مولعة ومحدش بيتكلم عنها، حرب ومجازر وتقسيم بيتحضر في صمت. السودان، البلد اللي دايما كانت عمق لمصر وأخ ليها، دلوقتي بتتفكك حتة حتة، واللي بيحصل هناك مش هيقف عند الخرطوم، لا ده هيعدي النيل وكمان هيقرب من هنا. والكارثة إن الإعلام ساكت والعالم متجاهل، بس الحقيقة اللي جاي أخطر مما تتخيل. النهاردة في ديستوبيا هنفتح ملف ممنوع، وهحكي لك حكاية حرب ممكن تغير شكل الشرق الأوسط كله. الحرب اللي بتحصل دلوقتي على بعد كيلومترات من حدود مصر الجنوبية. كل شيء بدأ بالصمت، ثم بدأت الحقائق تختفي. ديستوبيا ليست مكانا، إنها نحن ديستوبيا. المشهد الأول بيبتدي لما الشعب السوداني خرج وأسقط عمر البشير بعد 30 سنة حكم، والبلد وقتها كان في مفترق طرق، والسلطة اتقسمت بين قوتين كبار، الجيش السوداني بقيادة عبد الفتاح البرهان، وقوات الدعم السريع بقيادة محمد حمدان اللي معروف باسم حميدتي. وحميدتي ده أصلا من الأساس مش راجل سياسي، ده أساسه إن هو راجل راعي إبل، وأصله من اللي تشاد، ولكن مع الوقت بقى زعيم ميليشيا مسلحة اللي هي اسمها حاليا قوات الدعم السريع. والبشير وقتها كان بيستعمله كسلاح ضد المعارضين ليه في الحكم، وفي المقابل اداله سلاح وفلوس وكمان نفوذ، لحد ما الراجل بقى عنده امبراطورية دهب بيتمول جيشه الخاص. ومفروض ان الجيش والدعم السريع كانوا بيجهزوا لمرحلة ميدانية، بس لما جه وقت الدمج عشان كل القوات دي تبقى تحت رعاية الجيش حصلت كارثة. الجيش عايز الدمج يحصل خلال 2 سنين، لكن حميدتي رد عليهم وقال لا، 10 سنين على الأقل. ومن هنا اندلعت الحرب. في 15 ابريل 2023 السودان كلها بقت ساحة نار، مدن اتساوت بالارض والالاف اتقتلوا والملايين اتشردوا. لكن وسط الخراب ده كله الدعم السريع كان ماشي بخطة واضحة جدا، خطة كانت بتبتدي من الغرب وتحديدا من دارفور. ودارفور يا صديقي مش مجرد اقليم، دي مساحة قد السودان كلها، وده لان تحت ارضها ذهب ونحاس ونفط، وده برضه لان موقعها الاستراتيجي بيطل على ليبيا والتشاد وافريقيا الوسطى وجنوب السودان. يعني من الاخر كده اللي هيسيطر على دارفور هيسيطر على مفاتيح الثروه والسلاح والممرات، والدعم السريع عارف ده كويس. واحده ورا التانيه لحد ما كل الدول وقعت في ايده، لحد ما وصلوا للفاشر. والفاشر دي بقى تحديدا كان اخر معقل للجيش هناك، حصار وجوع واباده جماعيه، مدنيين بيتقتلوا وبيتعلقوا على الشجر، والستات هناك كمان بيتعرضوا لأخطر أنواع الانتهاكات. واللي بيحصل هناك دلوقتي مفيش كاميرا بتصوره ولا في دولة كمان بتتكلم عنه. طب السؤال اللي احنا المفروض نسأله دلوقتي هو مين ورا حميدتي؟ مين اللي بيموله بالسلاح والذخيرة والحاجات دي كلها والفلوس وبيخليه ان هو قادر يصمد قدام جيش لمدة 2 بالكامل؟ هنا بقى يا صديقي خليني اقولك ان التقارير كلها بتقول وبتشير على بلد واحدة، وهي الامارات. دعم عسكري، على تمويل ضخم، على تهريب ذهب عبر دبي، وكمان التسليح بيتم عن طريق مرتزقه من بره السودان. وكمان الجيش السوداني اشتكى الامارات نفسها بتهمه حرب واباده جماعيه، بس القضيه اتقفلت والسكوت استمر. كأن في حد هنا بقى مش عايز يخلي الحرب دي تخلص، لان الهدف هنا مش السلطه، وهي تقسيم السودان نفسها. واللي بيحصل دلوقتي دي مش مجرد حرب اهليه، دي خطه طويله عميقه بيتفكك فيها دوله وبيتخلق كيان جديد على حدود مصر بالتحديد. والكيان ده بقى يا صديقي هيكون غني بالسلاح والذهب، وهيكون ورقة ضغط سياسي لأي حد عايز يستغله. وسط كل ده بقى الإعلام ساكت والعالم كله بيتفرج، بس وقتها لما النار توصل للحدود وقتها مفيش وقت للدهشة. السودان بتتقسم والمنطقة كلها داخلة على فصل جديد من الفوضى، وديستوبيا بتحكي لك اللي محدش عايزك تعرفه. انت بقى في الكومنتات قول لنا ايه رأيك في التحليل السياسي اللي بيحصل دلوقتي في السودان، وقول لي رأيك في اللي بيحصل. وما تنساش تدعمنا باللايك والشير، ولو كنت على اليوتيوب ما تنساش تعمل لنا سبسكرايب. سلام.